يا من يشيل السلامات. أولا تحية لغرفة منتصرون من أخوتكم في النظام، من غرفة معمر القدافي، يهدوكم السلام ويقول لكم نحن على المبدأ، لن نستسلم، ننتصر أو نموت، ولا خيار غير النصر. ونبعث لكم السلام فنقولوا يا من يشيل السلامات معاه نبعث إلى الحبايب أصحاب العزوم الشديدات اسماء الوفاء والضرائب، شيالين للي ثقيلات عدادين نومة الغايب، عرب من عرب ناس فتحات شريف أصلهم، كل سايب كبير بدهم مش فتحات، كبير بدهم مش كلماتهم، شام عندي نايم. الله الله بارك الله فيكم والله ومعمر وليبيا بس. ورفع تحيات ما انت اللي بترفع تحيات يا وفاء المبدأ. تسلم يا بات ليبيا، سلم ولدي ما تاخذ وانت اخضر. بارك الله فيك يا بات ليبيا، بارك الله فيك. والمايك اخضر وانت اخضر، والايام اللي جايه كلها خضرة ان شاء الله، وبلادنا ترجع خضرة ان شاء الله. هالكابوس يحول وترد بلادنا زي قبل واول، واحسن حتى من الاول باذن الله بصمودكم. الكابوس محول يا وفاء، كان شي اللي ما يشبعش فلوس هذا ما عندنا يديرونه. هذاك هو اللي لا الكابوس محول، غير شوفوا من فوق بس ما تشوفوش من لوطا. هم قاعدين يشوفوا من بعيد، خلي المقر بعيد. انا والله يا اخي انا ديما ما في حد يشوف تحت رجليه الا مخلوق واحد على الارض، هو اللي يشوف تحت رجليه كرمكم الله. حشاك خلوا المقر بعيد. حشاكم ربي يحفظكم، ربي يطول اعماركم، وربي يونسني بيكم وما يحرمني منكم.